سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وتحت الطلب ديال العديد البنات قلتو بغيتو pack يكون فيه تفصيله ديال الجلابه مع مخور. فالبنات هانتوما كتشوفوا كاينه تفصيله ديال le lin غزاله حتى هي بالطرس، يعني ما فيهاش خدمة كثيره، كتديها الخياط غادي غير يوقفها لك. ها جليليبه ناضيه وموجودة معها مخور حرير ايطالي. هذا البنات حرير ايطالي ماشي الحرير الاندونيسي، يعني شي حاجة اللي طايحة بزاف، فيه واحد الخديمه غزاله، اللوين ديالو فن. كيف ما كتشوفوا مخدوم بال doré. هذا خضيضر، العقيق بحال الشويبي، mais هو راه في الخضيضر. البنات نتوما تشوفوا هاد الخدمة هادي راها نازله في الجناب كامله، يعني هابطة حتى لتحت، كيجي على هاد الشكل هذا ال col ديالو، الخدمة غزاله. كيف ما قلت لكم كاين هاد المخور هذا مع تفصيله ديال جلابه ديال تلوله في الاخضر ملكي. تشوفوا ها هو التويب كي كيبان غزاله البنات، شي حاجة اللي فنه ورطيطه بهذا الثوب هذا. كيف قلت لكم يعني فيه حتى هو الطرزه ديال الصدر والطرزه ديال الكميمات، كتدي غير الخياط كيوقفوا لك. فهاد ال pack اللي بغاتو البنات مرحبا، تواصل معايا على الواتساب. الثمن ديالو كيبقى فقط ب 600 درهم مع التوصيل، والتوصيل فابور. فاللي بغات شي حاجة مرحبا.